عليكم حبايب قلبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ اكو واحد ينيش طلبني بالمازنجر شد ونطبع عليه group ونشوفه. شوفوا، طبعا شوفوا هنا صعد فيها ستينات، هاي اول 60. يا حسين مدندز بصمة. انا صعد 60. 60 وذاك جاي. والله وصلت من راح تلقى روحك على اليوتيوب. تعال بصم ساعة. طبعا هي البصمة مالتي 100، بس بالحساب الثاني تطلع 59. انا عود كتب هو خضع وانا كخضع ابن المطي، على كل هو كتب خضوع. وشوفوا بصمته ايش قد، 59. هنا نزلت بصمته 4. نسمع شو يقول. كل خرا موجه بصمتك. تم خضوع مصطفى مصطفى ابن سبع البور على يد امجد ضاغطهم. يا بعض روحي، يلا سير تشاو، like واشتراك للقناة.